عليكم المشاهدين المشاهدات. اليوم انا خارجه للطبيعه ومخرجاكم معايا ان شاء الله. غنطيبوا الرفيسه في الطبيعه بالعواد. دابا العجينه عجينه في الدار، فيها كيلو ديال الفورص ونص كيلو ديال الفينو، عجينه عاديه. هنايا عندنا الدجاج فيه سكينجبير، راك عارفين اللي كيخرج برا في الربيع، راه ما يمكنش كل حاجه تجيبيها بوحدها. كاين سكينجبير فيه البزار، فيه الخرقوم، فيه القزبر مطحون والبصله مشلضه. غادي يطيب على العواد. هنايا هالمقله ديالي مشعله عليها العواد، وغادي نبدا نطيب نهز من تما المسمن ونطيبو هنايا. المهم اللي طيبنا المسمن ديالنا وقطعناه وطاب لينا الروه ديالنا. بعد ما طابت الرفيسه ديالنا حنا غنسقيوها. كتجي بنينه في الطبيعه. سمحوا لينا ما وريناكمش العدس والحلبه والفول اللي درنا فيه، ونيوب ديال الثومه. والسلام عليكم، ونتمناكم تكونوا بخير وعلى خير. وغير شاركت معكم الغديوه ديالي في الطبيعه، وكنهديكم هذيك الزهور كامله تكون في حياتكم ان شاء الله. وباي باي عليكم.